السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم في الحلقة الثانية من خطوات صوتك أحلى عن الملاحظات والمرئيات. النقطة الثانية: جميع المؤهلين بتأهيل لجنة التحكيم يستحقون الجائزة والتكريم، ولكن ما يخفاكم العين بصيرة واليد قصيرة، وما عند الله خير وأبقى. وأما جائزة المسابقة فليس لها إلا فارس واحد، كما ورد ذلك في الإعلان المنشور من قبل المسابقة. وليعذرنا الإخوة الكرام ممن لم يحالفهم الحظ والتوفيق بالفوز في هذه المسابقة، مع تمنياتنا ودعواتنا للجميع بغد أجمل ومستقبل أشرق. 3. الفائز في المسابقة كما اتفقنا من البداية يكون بالتفاعل في القناة تفاعلا حقيقيا غير وهمي أو مخترق، وذلك بجمع المشاهدات مع التعليقات واللايكات، والمتصدر يكون هو الفائز وصاحب الحظ الأوفر بفضل الله أولا، ثم بسعيه وجهده، ثم بشهادة الأغلبية له. أنتم شهداء الله في الأرض. 4. البعض يستنكر علينا شرط التفاعل في القناة ويقول إن هذا الشرط لا يتوافق مع اسم المسابقة صوتك أحلى، فأنا صوتي حلو وجميل، ولكن هذا الشرط يظلمني. أخي الحبيب، أخي الكريم، هدي أعصابك وطول بالك. ترانا قلنا صوتك أحلى وما قلنا صوتي أحلى، فكلمة صوتك فيه شهادة من الآخرين لك، وكيف تبغانا نوصل لتميزك بغير جمع المشاهدات واللايكات والإعجابات والتعليقات؟ لو عندك طريقة ثانية خرافية أنجدنا بها وأتحفنا بها. وترانا ما أخطئنا حينما قلنا صوتك أحلى واشترطنا التفاعل. ولو تركنا المجال لكل واحد، كل واحد يوصي بنفسه ولنفسه ويزكي نفسه، فجبل الإنسان على حب نفسه، فيختلط الحابل بالنابل، وكل واحد يرى أنه هو الأفضل، فكيف نميز الأفضل إذن؟ 5. أيضا اعترض علينا البعض مشاركة القراء المتقنين ممن رزقهم الله شهرة وقبولا بين الناس، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. أخي وحبيبي، تكفى، اسمعني بهدوء. نبغاك تنافس ولا نبغاك تنافس، يعني لا تنرفز أحدا. تعرف ليش؟ لأن المسابقة أقيمت والناس شاركوا فيها على بنودها، وتبغانا الآن نغيرها حتى يتوافق هواك. ولو غيرنا شيء عشانك اليوم بنغير بكرة عشان غيرك، وبعده عشان غيره وغير غيره، وما ندري متى نتوقف. ولذلك اعرف تماما مشاركة هؤلاء القراء أعطت زخما للمسابقة، وهو من التنافس المحمود. وأعرف شخصية من هؤلاء القراء المتقنين من شارك في المسابقة ولا هم يفوز ولا ما يفوز، فقط ليدعم القناة ولتعرف المسابقة من خلاله ومن خلال مشاركته المباركة والجميلة، فشكرا له. وأخيرا، ترى الإحباط مو حلو، والروح الانهزامية مدمرة، والفارس المغوار ما يتراخى بشوفة الآخرين، وإنما يتحمس زيادة ويخوض الغمار بروح تنافسية عالية وهمة راقية. ألم تسمع إذا ما غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم، وكذلك ولم أر في عيوب الناس عيبا كنقص القادرين على التمام. 6. لجنة التحكيم تختار نخبة من المبدعين المتميزين في هذه المسابقة بغض النظر عن التفاعل: 3 من قسم القرآن الكريم، و1 من قسم الأذان، و1 من قسم الأناشيد، وتكريمهم في الحفل الختامي بدروع تذكارية إدخالا للسرور في قلوبهم،
تكريما لهم وإكراما لتميزهم وإبداعهم. وإلى هنا أنتهي من حلقة اليوم، وغدا إن شاء الله من الفقرة السابعة عندنا 13 فقرة نتكلم فيها بإذن الله. غدا إن شاء الله من الفقرة السابعة. أستودعكم الرحمن على أمل اللقاء إن شاء الله في القريب العاجل. اليوم الأربعاء 14 شوال 1442 للهجرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.